اليوم داعش وغدا 1000 داعش. والله يدفنا وإياكم شر الفتن والأيام وما تضع. وحنا للأسف الإعلام يهجول بنا يمين ويسار. اليوم داعش وغدا سيخرج 1000 داعش، كما أنه بالأمس قاعدة، وسيأتي في مستقبل الأيام ما لم يكن في حسبانكم. هؤلاء هم الخوارج، وإن اختلفت أسماءهم ومسمياتهم. أوصافهم أوصاف الخوارج التي بينها وحذرنا منها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي آخر الزمان مع قل العلم وقل الفقه تسمى الأشياء بغير أسمائها لتروج وتذيع عند الجهال. قال صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أحمد وغيره: لا تقوم الساعة حتى تشرب الخمر تسمى بغير اسمها. قال عليه الصلاة والسلام: ولا تقوم الساعة حتى يؤكل الربا يسمى بغير اسمه، يسمى استثمارات، مضاربات، فوائد، ويزول عنه اسم الربا فيروج عند الجهال وينشأ ذلك الأجيال أنه ليس الربا المحرم. وكذلك الخوارج. ومن حكمة هذه الشريعة وبلاغة نبيه عليه الصلاة والسلام أنه ما عين الخوارج باسم، وإنما عينهم بوصف، حتى من تطابق عليهم في أي زمان يطابق عليهم الوصف من خلال أهل العلم. الدواعش هؤلاء أو الخوارج أو القاعدة أو النصرة أو غيرها كلها أسماء لمسمى واحد ممن خرجوا على جماعة المسلمين وأتوا بأمور فظيعة. القتل في الإسلام ليس بحز الرقاب بهذه الطريقة، إن صح أنه قتل، لأن نبينا يقول: إن الله كتب الإحسان على كل شيء فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة. غزا نبيكم كم غزوة؟ 19 غزوة، ما فصل رأسا عن جسد، مع أن الله عامره بضرب الرقاب. في عهد أبي بكر رضي الله عنه جاءه رجل برأس كافر فصل عن جسده، فغضب غضبا عظيما وقال: لا يصنع هذا إلا الكفار، لا يصنعه المؤمنون. سئل الإمام مالك إمام دار الهجرة، وأنا قصدت أني أخذها في طبقة حتى يستبصر لنا الناس أن أهل العلم على جادة واحدة. قيل للإمام مالك: أيحز رأس الكافر عن جسده في القتال؟ قال: لا يفعل هذا أهل الإسلام، فإن الله يقول: فضرب الرقاب، ما قال فقطعها وحزها كما يصنع بالبهيمة. ولهذا تنادى العقلاء إلى نكارة هذا الفعل وإلى الاشمئزاز منه فطرة قبل الديانة. وما هذه الدواعش وغيرها إلا نبتة مخابراتية عالمية بأيدي أدوات ممن أرادوا بنا وبمنطقتنا اضطرابا حتى يسيروا من خلالهم مخططاتهم. من داعش؟ إنها وليدة الاستخبارات البعثية والاستخبارات النصيرية والاستخبارات الفارسية بتكتلات دولية، يعرف ذلك العقلاء. والأمر إذا التبس عليكم في أوله انظروا إلى نتائجه، وأول من يستفيد منه تحيط أيها المؤمن بالبصيرة التي جعلها الله في قلبك بنور الإيمان إلى ما يكاد بك. والمؤمن كيس فطن كما قاله عليه الصلاة والسلام. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله عز وجل، ولا يتأتى نور الله إلا بإيمان وبعلم وعمل صالح. والله أعلم.